سمرة، صرت كتير عاني with my shade لأنه بشرتي من تحت صارت لون ووشي صار لون. So let's hope انه مع ال bronzer وهيك نجيب ال shade الصح. Okay، حاخد ال brush واعمل blend. It's good, huh? It's very good, actually. Okay, so حطيت ال foundation، هلا ححط concealer. حنكمل الاغاني، حنشتغل على ال bronzer والقصص لحتى نجيب ال shade الصح. ححط concealer بهالمناطق. Okay، actually كتير متحمسة ل event اليوم لانه لما شفت ردة فعل رامي قلت oh my God، شكله شي عن جد كتير حلو. لما قال لي انه انا بعرف هالمطعم وكذا و I think رح يكون حلو. لازم نضل. واكيد let's go. So حمسني زيادة، مشان هيك حطيت foundation. لو شي تاني ما كنت حطيت foundation، بس لانه قال لي شي wow قلت له يلا foundation، let's go baby. Okay، حاعمل blend لل concealer وارجع لكم، بس مثل ما شايفين حطيته بهالمناطق actually.